كم بالشام، كم كان وكم بالشام من أولياء علماء ومن علماء عرفاء أيها الإخوة. الشام آية من آيات الله في هذا الباب والله، ولله در مشايخ الشام، درر علماء هذه الأمة، لأنهم يأبون إلا أن يجمعوا في معظمهم إلى علمهم الوثيق الإيمان الصادق أيها الإخوة، والقربى والزلفى من رب العالمين، آية من آيات الله. يحكي الشيخ محمود الرنكوسي رحمة الله عليه، والعهد به قريب، لم يتوفى من عقود طويلة، الشيخ الفاضل والرجل الصالح تلميذ مولانا حجة الله على خلقه في هذه الأزمان الآخرة، شيخ الحفاظ والمحدثين، إمام الإسلام والمسلمين، سيدي ومولاي وحبيب قلبي بدر الدين الحسني قدس الله سره الكريم. بدر الدين ماذا أحدثكم عنه؟ الحديث عنه لا ينتهي والله العظيم، والله الحديث لا ينتهي. والله أنا أدعو إخواني من طلبة العلم أن يقرأوا فقط عن الشيخ بدر الدين لكي يبكوا على أنفسهم، لكي يعلموا أنهم أيها الإخوة ما عرفوا الدين ولا عرفوا الله ولا شموا رائحة العلم، ما عرفتم لا علما ولا دينا. اقرأوا عن الشيخ بدر الدين لكي تعرفوا كيف يكون العلم، كيف يكون الدين. الشيخ بدر الدين قدس الله سره الكريم وروح الله روحه في أعلى مقامات عليين، مكث بالمدرسة الأشرفية التي بناها أحد سلاطين الدولة الأيوبية أيها الإخوة للإمام أبي عمرو بن الصلاح، كان أول من رأسها، وفيها وضع كتابه الشهير في مقدمة علم الحديث، مقدمة علم الحديث أبو عمرو بن الصلاح، ودرس فيها شيخ مشايخ المسلمين محي الدين النووي قدس الله سره الكريم، مولانا النووي شيخ مشايخ المسلمين. الشيخ بدر الدين درس فيها، وكان آخر من درس فيها علم الحديث بالإسناد أيها الإخوة، وعلومه كلها للخاصة. وتقريبا يكاد يكون مدار الإسناد في بلاد الشام وفي غيرها طبعا، بس في بلاد الشام خصوصا على مولانا بدر الدين الحسني، شيخ مشايخ المسلمين. يأتي شيخ العلامة راغب الطباخ رحمة الله عليه مرة في دار الحديث الأشرفية وهي في الطابق الثاني في العلية، يدخل عليه ويسر إليه بشيء، يقول له يا مولانا يا سيدنا نريد شفاعتك وساطتك في أمر كذا كذا، فلم يجبه الشيء بكلمة، لم يجبه الشيخ بكلمة، لم ينبس ببنت شفاء. استغرب الشيخ راغب، لم يجبه لا بآه ولا بنعم، لا بنعم ولا بلا يعني. ثم بعد ذلك لما انفض المجلس العلمي قام الشيخ وقاموا، ونزل الشيخ ونزلوا على الدرج، فقال الشيخ راغب يعني ما هنا؟ قالوا لا الشيخ بدر الدين قدس الله سره له 30 سنة في هذه المدرسة، لم يثبت عليه مرة أنه نطق بكلمة واحدة في شأن دنيوي، ليس إلا ذكر الله والعلم الشرعي فقط. ولذلك هو أنهى مجلسه بسرعة على عجل ونزل معك ليخرج منها ليجيبك خارج المدرسة، لأن الوساطة في أمر دنيوي. إيش هذا؟ إيش الورع هذا؟ إيش الربانية؟ الشيخ بدر الدين دخل في شرخ 90، توفى سنة 54 و300 ألف للهجرة، قبل زهاء 80 سنة قدس الله سره. لم يسمعه أحد يوما مرة من الدهر اغتاب أحدا بكليمة أو سمح أن يغتاب أحد في مجلسه بكلمة. لو كان أكبر كبير يذكر أحدا بك يقول له اسكت أصلحك الله، اسكت، ممنوع. هذا الشيخ بدر الدين. لذلك لما آتاه أحد تلاميذه وكان صديقا له وتلميذا قال يا مولانا هل نحن في زمن القبض فيه على الدين كقبضنا على الجمر؟ فزع الشيخ قال لا يا بني، لا يا بني، لا يا بني، لا تقل هذا، نحن في زمن يصبح فيه المرء مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا. الله، الشيخ بدر الدين الذي لا يتكلم الكلمة إلا بميزان ويعرف ما يقول قدس الله سره، وهو القائل ولولا ما علم أيها الإخوة من مقامه عند الله ودالته على مولاه والله ما قالها قدس الله سره. يا حسرة على المسلمين من بعدنا،
الشيخ بدر الدين. يقول الشيخ محمود الرنكوسي: أتاه أحد تلاميذه، شيخ وعالم أيضا، الشيخ محمود الأشقر، باكيا شاكيا يقول: يا مولانا، يا سيدنا، يا شيخنا، يدي هذه. قال: مالها يا بني؟ قال: يدي هذه كسرت، فجبرها الطبيب، ثم آلمتني، ولما فك الجبار إذا بها قد سرت إليها الغرغرينة، جنجرينة يعني، وحتم الأطباء قطعها حتى لا تسري هذه المنتن والعياذ بالله إلى سائر البدن، وضربوا لي موعدا لقطعها، فيا سيدي ادعو الله لي يا سيدي. فابتسم الشيخ بدر الدين من فوره وقال: لا تقطع بإذن الله تعالى. شوف المشيخة، شوف المشيخة، هذه المشيخة، هذا العلم. بمثل هذا يعظم مشائخ الوقت، يقول الذهبي. هو هذا، لا بالصراخ ولا بالعويل ولا بالصياح، بهذا، ولا بالدعاوى العريضة الطويلة. قال: لا تقطع إن شاء الله تعالى، وأقبل عليه يرقيه نحو ثلث ساعة، ثم قال له: قم على بركة الله. يقول الشيخ محمود: فذهبت إلى بيتي ونمت ليلتي تلك، فلما أصبحت فلا والله ما وجدت بيدي بأسا، ولا هي كما كانت قبل أن تكسر، ليس بها شيء، كأحسن ما يكون. ذهل، مدهش، مداهش أولياء الله، عجائب أولياء الله، كرامات أولياء الله على الله. ومن يهن الله فما له من مكرم. مباشرة أتى إلى مولانا بدر الدين الحسني قدس الله سره، وجعل يقبل نعليه. تخيل، شيخ عالم من العلماء، شيخ بلحية بجبة بعمة، يقبل نعليه الشيخ ويرقص فرحا. فقد صوابه كما نقول، فقد عقله، مش معقول. والشيخ يبكي ويقول: أصلحك الله، أصلحك الله، أصلحك الله. والشيخ يبكي ويقول: أصلحك الله، أصلحك الله، أصلحك الله. خلي الآن كل ملاحدة العالم، كل مدي العالم سيقولون قصص قديمة. لا لا لا، عندنا منها الكثير حية، وأصحابه أحياء يرزقون، عايشناهم ونعرفهم وانتفعنا ببركاتهم. تبا للمحرومين. على فكرة، لم يعد المحرومون هم الملاحدة، والله أكثر هؤلاء المتطرفين المتزمتين دينيا محرومون، ويسخرون من هذه الأشياء. سخر الله منهم، سخر الله منهم. قال الإمام الذهبي رضوان الله عليه: بمثل هذا يعظم مشايخ الوقت، بمثل هذا يعظم مشايخ الوقت. تتحدث عن وراث محمد، لا عن الكذبة على محمد وتراث محمد وقرآن محمد. بمثل هذا يعظم مشايخ الوقت، بمثل هذا يثبت الإيمان في قلوب الناس، بمثل هذا يعلم الناس علم يقين لا علم ارتياب وتظنين، أن هؤلاء لو لم يكونوا على حق باتباع الدين الحق والنبي الحق والكتاب الحق للإله الحق لا إله إلا هو، ما أعطوا هذا المدد، ما فتح عليهم هذه الفتوح